رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ويسألونك عن الجبال. ويسألونك عن الجبال. فقل ينسفها ربي نسفا. فقل ينسفها ربي نسفا. فيذرها قاعا صفصفا. فيذرها قاعا صفصفا. لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. داعية داعياني फिर से पढ़े يومئذ. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. لا عوج له. لا عوج له. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. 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 يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن. إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما. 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 ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. فلا يخاف ظلما ولا هدما. ولا هضما. ولا هدما. فلا يخاف ظلما ولا هضما. فلا يخاف ظلما ولا هدما.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى
شجرة الخلد وملك لا يبلى هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى هداي فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا لم حشرتني قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا फिर से पढ़ें وقد كنت بصيرا
كذلك أتتك آياتنا فنسيتها قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها قال كذلك أتتك قال كذلك أتتك قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه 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 ولعذاب الآخرة أشد وأبقى ولعذاب الآخرة أشد وأبقى أشد وأبقى أشد وأبقى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه
لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه يأتينا بآية وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.